في عمق الصحراء الإفريقية أنبوب طويل يمتد كالأفعى بين الرمال، حلم جزائري قديم كاد أن يصبح حقيقة، لكن في الخفاء كان أنبوبا آخر يمد عبر دول صامتة واتفاقيات سرية وأموال لا تكشف علنا. فمن بدأ اللعبة؟ ومن سيتحكم في شريان الغاز الإفريقي إلى أوروبا؟ هذه ليست قصة أنابيب، بل خطة خنق جيوسياسي بدأت منذ 2016 تحت عنوان إسقاط الحلم الجزائري. منذ سنوات راهنت الجزائر على كنزها الحقيقي الغاز، ولتحقيق ذلك ولد مشروع طموح، أنبوب يربط نيجيريا صاحبة ثاني أكبر احتياطي غاز إفريقي بشمال الجزائر ثم إلى أوروبا عبر المتوسط. في 2009 وقعت الاتفاقيات، في 2016 أعيد إحياؤه، ومن صعود تبونة تحول المشروع إلى ركيزة استراتيجية للأمن الطاقوي الجزائري، لكن لم يكن يعلم أن الطريق مملوء بالفخاخ. روسيا كانت تراقب، وأوروبا كانت تخطط لبديل أكثر هدوءا بعيدا عن نفوذ موسكو والجزائر. في نفس الوقت وفي نفس العام الذي أعادت فيه الجزائر بعث المشروع، ظهر اتفاق غير متوقع. المغرب عبر زيارة مثيرة للملك محمد السادس إلى نيجيريا أعلن مشروعا موازيا، أنبوب ضخم يمتد من نيجيريا إلى المغرب مرورا ب13 دول غرب إفريقيا. مشروع يبدو مستحيلا، مكلفا، مليئا بالعقبات، لكنه حظي بشيء لم تحط به الجزائر، وهو دعم سياسي غربي كامل. فرنسا صمتت ثم باركت، البنك الدولي فتح أبوابه للتمويل، وبريطانيا عرضت التعاون في إدارة البنية التحتية. هكذا ولد أنبوب الغاز المغربي كورقة خنق ناعمة للمشروع الجزائري. الجزائر راهنت على قربها الجغرافي من نيجيريا، لكن المغرب راهن على تحالفات ناعمة وعلى عامل لا يحسب بالخرائط، وهو الاستقرار الأمني. أنبوب الجزائر يمر عبر مالي والنيجر، مناطق مشتعلة تخضع لصراعات مسلحة وانقلابات. أما أنبوب المغرب فكان أطول، لكنه أكثر سيطرة دبلوماسية، والأهم نيجيريا لم تغلق أي باب، لكنها بدأت تبتسم للرباط أكثر. في كواليس السياسة الأوروبية هناك هدف واحد: تقليل الاعتماد على الغاز الروسي دون الوقوع في قبضة الجزائر. فكان أنبوب المغرب هو الخيار الثالث، مشروع يعطي أوروبا غازا نيجيريا دون المرور عبر روسيا ولا الجزائر، والرابح الأكبر غرب إفريقيا يربط بالمغرب، والرباط تصبح معبرا استراتيجيا جديدا للطاقة. إنها ليست أنابيب فقط، بل ممرات نفوذ واتفاقيات تفتح شهية الكبار. بين 2020 و2024 أنفقت الجزائر ملايين الدولارات على الدراسات والمفاوضات، بينما كانت أوروبا تدفع صامتة نحو المغرب. تقارير فرنسية مسربة تحدثت عن حرب أنابيب خفية هدفها شل الدور الجزائري في سوق الغاز، وهكذا بدأت خيوط اللعبة تتكشف، والمشروع الجزائري بدأ يتجمد في الصحراء قبل أن يولد. على الورق المشروع المغربي يبدو أطول وأصعب، لكن على الأرض الحلفاء أقوى والأجواء أكثر استقرارا. الجزائر تملك الغاز والمغرب يملك السياسة، والسؤال الأهم: هل كان الأنبوب المغربي خطة خنق ناعمة بتواطؤ نيجيري غربي، أم أن الجزائر فشلت في قراءة الخريطة الجديدة؟ في لعبة الطاقة لا يطلق الرصاص، بل ترسم الخطوط وتزرع الأنابيب وتخنق الدول، وإذا انهزم الغاز تنهزم الدولة. هذه ليست حرب أنابيب، إنها حرب سيادة. في كود الظل نكشف ما لا يقال على الشاشات. اشترك الآن لتعرف من يربح اللعبة ومن يسقط تحت الرمال.